خديجة طيبة. السلام عليكم. اليوم نقدم لكم واحد الكيكه، السر ديالها ديال المحلبات، وراه كتجي هشيشه وما نقول لكمش اللي كلاها كتعجبو. عندنا هنا 4 البيضات، كاس الزيت لاروب ديال العنبه، كاس السنيده لاروب، الحليب، حامضه معصره، قبيصه الملحة، 3 الخمارات وجوج فانيات ومعلقة الخل. عفوا، الخل الحامض ما بانش ليكم، ها هويا. ديروا حامضه كتعصروها، قبيصه ديال الملحة ديروها نيت دابا مع 4 البيضات. درنا دابا 4 البيضات، قبيصه الملحة، نديروا الفانيات جوج فانيات. قلت لكم درت 4 البيضات، قبيصه الملحة، 2 فانيات. ديروا كاس لاروب سنيده، درنا كاس سنيده. دابا نديرو كاس العنبه ديال الزيت، هادو كضربوهم مزيان. عاد غنوريكم الطريقة ديال الخل. ملي كضربوا هاد المقادير مزيان، ضربناهم. دابا غنديرو عليهم حامضه اللي قلت لكم معصره، ديروا معلقه ديال الخل كبيرة، وعاوتاني تميكسوها. ملي كديروا معلقه الخل والحامضه، درت الحامضه المعصره، دابا غديروا معلقه الخل وتخلطوهم، ضربوه بمكسور. ها هو بعد ما ضربته كيولي في هذا الشكل. تتحيدوه من المونينيكس، ديروه شي بانيو ولا فاش ما درتوه، عاد باش كنخلطوه طحين الطراب اليدوي كنخلطوه به. كنديرو هنا 4 الكيسان ديال الطحين ديال العنبه. دابا غنديرو كاس الحليب، ديرو على الكاس الاول راه مغربل، على الكاس الثاني، الكاس الثالث، نديرو عليه الخمارات، 3 الخمارات. نخلطوا الخمارات مع دوك 3 الكيسان. عاد يمكننا نبقاو نزيدو الكاس الرابع بشوية بشوية. تخلطوها مزيان. القوام ديالنا مازال خاصو الطحين. نزيدو الكاس الرابع. هانتوما ونبقاو نزيدو بشوية بشوية. اذا كاس 4 الكيسان تتهز لنا ديال الطحين. حيت كاين الطحين اللي كيشرب. هنايا كنحيدو شوية باش كنديرو به الكاكاو باش نزوقو الكيكه ديالنا. ها هو المول ديالنا دايرين ليه الزبدة والطحين. دابا غنخويو فيه الكيكه. هو بعد ما خوينا المول فيه الكيكه، دابا غنديرو الشكلاط نزينوها. هي تجي هكا. ها هو اللي خديناه. دابا غنديرو فيه الكاكاو. تخلطوه مزيان باش ما يبقاش محبب. ديروا الكاكاو ما يكونش حلو، حيت الكيكه فيها سنيده تجيكم الكيكه حلوة. هيا بعد ما خلطنا داك الشكلاط حنا خلطنا داك الشكلاط درناه، كتجيو كديروا لها بحال هكا. هانتوما هنا عندنا المكسرات، شوية اللوز والقرقاع كديروهم من الفوق، شوية اللوز والقرقاع والزبيب. راه كتجي فيها هاد التهرميشه واعرة، ديكور وكلشي. هنا نطيبوها، نوريكم الشكل النهائي ان شاء الله. كتجي دابا غندخلوها للفران من الطيب، غنوريكم الشكل النهائي. ها هي بعد تبارك الله ما طابت. هانتوما كتجي غزاله ومنفوخه، وهانتوما تبارك الله رائعه. دابا غنديرو ندهنوها بدانيت. دانيت راه كلشي عارفو، دهنوها من الفوق. كاملة كدهنوها من الفوق، وغادي ندهنوها كاملة ونديروا ليها الكوك. غنكملها ونوريكم الشكل النهائي باش ما نطولش عليكم الفيديو. بعد ما درنا داك دانيت دهناه، دابا كترشوا شوية الكوك من الفوق بحال هكايا. صافي كتخليوها شوية كتقطعوها، راه ما كاينش حتى مشكل، راه كيعطي واحد le goût، واحد البنه زوينة. هانتوما ديروا الكوك هكايا، يعجبكم اللي بغى الكوك، لان انا دايرة هذا الكاوكاو ودايره اللوز، دايرة الزبيب، دايرة الكركاع، ما عندي علاش ندير الكاوكاو الفوق ثاني، درت الكوك. دابا ها هي كملناها من التزيين. دابا نقطعو معكم شي طريف باش تشوفوها كيفاش جات من الداخل. دابا حنا زيناها، بسم الله. هانتوما تبارك الله ما شاء الله كيف تتجي، وراه هشيشه، ها هي رطبه غزاله. هانتوما راه هشيشه واعرة، تاكلوها بالصحة والراحة ان شاء الله. تلاقاو شي فيديو اخر، نتلاقاو شي حاجة جديدة، وتنتمناو تساعدونا ب les likes وتبارطاجيو مع صحابكم وحبابكم، تاكلوها بالصحة والراحة.